Azul fellawen, السلام عليكم. سلامي الحار منا من مدينة تيزي وزو في هذا المنطقة exactement. يوجد معرض يعني يبدا من le 1er octobre. ما تسنانيش الوقت نجي في الافتتاحية، ولكن quand même juste يعني زيارة برك خفيفة ما طولتش، غير باش نوري لكم شوية. هنا قبل ما ندخل حبيتكم تشوفوا شوية. Voilà، هنا راني لحقت. C'est une foire commerciale. هنا الدخلة elle est payante، خلصت 20 دينار. هنا واش لفت انتباهي، انا كنت عن بالي كاين غير يعني معرض وطني، finalement كاين un pays juste مع الدخلة. كي كنت نشوف les stands لفت انتباهي هذا le stand. هنا vraiment du top, j'ai aimé. كما راكم تلاحظوا Quel pays? Sénégal. Il y a des belles choses ici, du Sénégal. On est là jusqu'au 15. Des choses vraiment pas chères, de l'artisanat vraiment très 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 joli et pas cher. Merci pour le mot. Merci. Sénégal. Oui, ça j'aime bien. Très beau. Très beau. Je savais pas qu'il y a des pays étrangers quand même. Ça. Ces colliers? Ces colliers, c'est à 300. Ils sont jolis. أنا ما كنتش حابة نطول في la vidéo، ندير لكم مشترياتي من هذا المعرض في فيديو آخر، خاصة من هذا المكان. C'est des choses artisanales. 500. واو تحفة. ما قعدتش بزاف، كنت خارجة تاع خدمة يعني sortie travail، فقط ديت شوية وقت ودخلت. شوفوا هاد les robes هايلين بزاف، عجبتني هذه ب le châle، le châle تاعها يعني complet يدير 3000 دينار، هذه 800 دينار، 80000. هذيك la robe دير 300000. وكملت الجولة، يعني نخليكم تشوفوا، هي جولة خفيفة كما قلت ما بطيتش. هنا تعليمات les housses تاع les matelas، هنا les couvertures، كاين بزاف حوايج تاع الشتا للبيع. Vraiment les prix ما كانوش vraiment غاليين، les prix raisonnables. انا كيما شفت كيما سقسيت. تسقلا نشتوا لا نشتي les couvertures لا les matelas وغلا ثرا vraiment تلقى ديك لاند les environs، تلقى ديك بغينا نروح حتى ديالنا خدمة les prix لهان quand même. لان beaucoup plus les soldes، même la chaussure غلا ثرا مليح، دير à la portée de tout le monde. يعني المعرض عريض بزاف. كاين بزاف les stands. كاين حوايج تاع دراري صدقوني ماشي غاليين. Pull تاع الصيف pardon تاع الشتا 50,000. نخليكم تحوسوا في هذا المعرض اللي قلت لكم تجاري، اللي حابة تروح profiter ما كامل واش كاين. Voilà. غير صاع الطار هذاك يقطع تيكيات وروح انت وجيب لي الزوج معاك. شو سلاباتاكي؟ صابون ولا صابون بلدي؟ سميت؟ صابون بلدي. صابون واحد. شو الصابون؟ صابون يتمر في الزيت وزوار صابون. كي كديقة صابون وبارد. عندي ماسكارا مليح. شتو ها ثقيل. يا خويا jouez madame. نزيد هذا تاع البونيس، نزيدك ثلاثة تاع الجي، نزيدك ستة تاع الغربية، هذه 55. خاطر كاين لا ويضا كمي 26 زوج 8 مليح هذه كم قدام الرحايا 54 54. اي ترحي تخدم المايونيز. يا مدام 70,000 جميع المعايير. حكمي حبة شكون يشوفها؟ نقول لك بلي حالة حبة. دروك داكلين لا. هو. شحال 31 8 2018. 2018. وراهي سباغيتي الروز. هذيك الزرقاء. توقفت هنا. هذا يدير بقلاوه تاع تركيا، بزاف انواع، بقلاوه عادية، بقلاوه سيجار، بقلاوه على شكل ورده بالقطايف، كاين aussi كاين بالكاوكاو، كاين باللوز، كاين بال pistache. عجيمي. كما راكم تلاحظوا في الاخير هايلك كليت هذه بال pistache.